سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد ما دامت الصلاة. اللهم صل وسلم وبارك وترام على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد ما دامت الرحمة. اللهم صل وسلم وبارك وترام على سيدنا محمد ما دامت البركات. صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأستاذنا ولتلاميذنا ولأزواجنا ولذريتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأماتنا ولأماتنا ولأمامنا ولأماتنا ولأحوالنا ولحالاتنا ولأحبابنا ولخلاننا ولجيراننا ولقبائلنا ولهم لهم حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. فضل کرار محمد مصطفیٰ کے واسطے سید کونین شاہ انبیاء کے واسطے سید کونین شاہ انبیاء کے واسطے ہر طرف سے فوج غم نے آ کے گرا ہے مجھے بے فنا یار و شہدائے کربلا کے واسطے حضرت صدیق اکبر باصفا کے واسطے حضرت فاروق اعظم بیریا کے واسطے عثمان غنی باہیا کے واسطے حضرت شیر خدا علی مرتضیٰ کے واسطے بلبل باغ مدینہ قرۃ العین رسول بلبل باغ مدینہ قرۃ العین رسول اے نبی بی فاطمہ خیر النساء کے واسطے اے خدائے پاک رحمان و رحیم خاض الحاجات و غفار و کریم الہی رب میرے اولاد کو شاد نہ ہونے دے گناہوری میں برباد نہ ہونے دے جناہوری میں برباد الہی ہم سبھی محتاج ہو تیرے الہی ہم سبھی محتاج ہو تیرے الہی بخش دے ماں باپ کو میرے الہی بخش دے ماں باپ کو میرے عذاب گور سے نجات دے ماں باپ کو میرے وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم انزل علينا من خزائن رحمتك الخيرات والبركات الخيرات والبركات الفوز والفلاح في كل امور الدنيا والاخره بيدك خيرات الدنيا والاخره انك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير لا حول ولا قوة الا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إني كنت من الظالمين إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننزل المؤمنين اللهم يمن بيدك ملكوت كل شيء إنما أمرنا منم بندہ شرم سارم تو رحم کن رحیمہ در فسق بے شمارم تو رحم کن رحیمہ تقبل منا دعانا ندانا
بحرمة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك صاحب الخلق العظيم وبحرمة جميع أنبياء المرسلين عليهم السلام جميع الأسلام من المهاجرين والأنصار وبحرمة الأشهاد المبشرين بالجنة وبحرمة الخلفاء الراشدين المهديين خلفاء الراشدين المهديين بحرمة أئمة المرشدين المسلمين المتأخرين بحرمة جميع الجوز والأبدال والأقطاب والأتقياء الشهداء والشهداء الملائكة المكرمين اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت اللهم اجعل آخر كلامنا عند شدة سكرات الموت لا إله إلا الله محمد رسول الله